اتكلم بصراحة و... وكلمة حق يعني. في لعبة قذرة، انا مش عايز اقول لعبة وسخة، بس هي لعبة قذرة. يعني بقيت يعني حافظ فصولها كده لما بتتكرر الفصول القذرة دي، ببقى عارف بقول دي لعبة وسخة كده. ايه هي بقى؟ لما احب اخلص على حد افضل اضغط واطلع منه مساوئه و واقول اللي ما فيهوش فيه لغايه الشخص ده ما ينفجر. ده اللي بيحصل دلوقتي مع محمود عبد المنعم كهربا، اللي بيحصل بالملي مع كهربا التزم، انتظم، اتدرب. تعالى يا كهربا هنأيدك محل بس، حاضر. تعالى يا كهربا في يناير او في القايمة التانية تتأيد افريقيا، حاضر. يا كهربا انت بدنيا مش قوي، تعالى نرفع مستواك البدني، حاضر. تعالى يا كهربا اتمرن بعد فترة تالتة بعد زمايلك ما يتمرنوا الفترتين، حاضر. تعالى يا كهربا نفذ الحمل التدريبي الجديد من الاسبوع التاني، حاضر. يا كهربا انت مش مسافر ورغم كده الدنيا تمام، ممكن تقدر، يعني احنا طالعين تونس، ممكن تتمرن الفترة، لا انت هتتمرن 30 دقيقة زيادة، حاضر. ما بيفتحش بقه كهربا. فان انت تخرج وتبدأ تضرب في كهربا عمل ده عقوبات، كهربا الاهلي مستاء، الاهلي يهدد كهربا، الاهلي مش هيدفع غرامة كهربا، الاهلي هيوقع اسم كهربا، لا. فتتفاجئ، لا، ده القصة ان انا كل ما هضغط على كهربا وكل ما هوصل له حاجة سيئة وكل ما هطلع في شيء مش موجود فيه، اعرف ان اي شخص هينفجر. اللعبة الوسخة دي انا عارفها. عارف انت؟ اضغط على فلان افضل قول شريف جمعة كذا، شريف جمعة كذا، شريف جمعة كذا، ينفجر شريف جمعة. يعني يخلي اللي ما يشتري يتفرج عليهم يقول لك شفت شريف جمعة اللعبة القذرة. شوف كهربا مش ملتزم، كهربا في حالة استياء منه، كهربا عايزين يمشوه، كهربا الاهلي بيحذروا كهربا. لما النتيجة هتبقى ايه؟ ان كهربا هينفجر، يغيب له يوم عن التمرين، يبقى خلقه هنا تيجي تكلمه كلمة يقلبها مشدق. ما ده اللي مطلوب، افهم، ده اللي مطلوب. انا استغربت حتى لما اتابع والاقي بيدجات معينه اضرب في كهرباء، فبقول ماشي، معروف البيدجات ديت العيال اللي هي بتتأجر البوست بالجنيه، ماشي. اديني فيديو ب500، اديني البوست التلاتة ب1000، ماشي. انما اتفاجئ بانك يا كابتن شوبير طالع عمال تتكلم على كهرباء وعقوبات والتزام وايه ده؟ ايه ده؟ لا بجد ايه ده؟ ازاي يعني يا كابتن شوبير؟ اعتبر شوف ان كهربا جات لك معلومة، كهربا كان زعلان علشان كذا، والغضب ده مسؤولين النادي الاهلي ابدوا مثلا. يا كابتن شوبير، ده انت يعني اقول لك ايه، مصطفى العبد لله والدنيا كلها دعموه ضد الكلام اللي كان بيطلع. اصل مصطفى سيء، ابناء عاملين، اصل. وممكن الواحد ممكن ما يردش، يعني يقول عادي الملعب بقى يحكم وخلاص. انما الواحد ما تحملش هوى او هفوة على مصطفى شوبير، وعلشان لاعب في الاهلي. لما تلاقي كهربا وبيرجع وبيقف على رجله وعايز يثبت ان هو لاعب جدير بالنادي الاهلي، بتتأخر مثلا دفع الغرامة، بياخد وعد ويتأخر، بيمشي ياسين منصور، بياخد وعد جديد، بياخد فترات تدريبية زيادة، ما بيتأيدش أفريقيا،
طب انت هتعمل ايه؟ انت بقول لك حاجه، شيل كهربا وحط مصطفى شوبير، شيل كهربا وحط مصطفى شوبير، وشوف اللي هيحصل ايه. والله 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 لكنت قومت الحرب، والله لكان شوبير قوم الحرب لو مصطفى اللي ما تأيدش بس افريقيا، مش بقى كل اللي بيحصل ده حصل مع ما تأيدش بس افريقيا. ده يا راجل لما كان بيتكتب يعني الاهلي يدرس اعار، يدرس كده وخبر مرمي، كان بيقوم الحرب. فبالراحة على كهربا، لان اللي بيحصل ده محاولة للقضاء على اللاعب. مين اللي عايز بقى يبطل كهربا؟ مين اللي بيكلم مين ويقول له خلص، خد الخبر ده خلص عليه، خد الخبر ده وخده صبح في راديو وبالليل في التلفزيون، تاني يوم يتخانق في التمرين، نجمده ونرميه بره القايمة ونقول اصله تجاوز تاني. مين فيكم، سؤال، مين فيكم في مكان كهربا مع كم الضغوط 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 والكلام بقى اللي بيجيلك من بره من ناس منك اهلاوية، المفروض يبقى هادي وساوي وجميل؟ فاتقوا الله في كهربا. ولو عايزين تبطلوه كورة اقعدوا معاه وقولوا له يا ابني هنبطلك كورة، احنا اتفقنا عليك، او يا ابني شوف لك نادي تاني. انما ان انت تخليه وترمي ده يوقع فيه، وده يرمي له خبر، وده يقول لك عقوبات على كهربا، وده يقول لك الاهلي في طريقه للاستغناء عن كهربا، وده يقول لك الاهلي يتوعد كهربا، وده يقول لك الاهلي يحذر كهربا بعدم القيد، وكابتن شوبير يقول لك كهربا ماشي في سكه وكهربا هيعمل. يا جماعه اتقوا الله في كهربا.